Welcome to the third episode of Couch Hello. اعتبرتها مش عقاب، اعتبرتها رحمة ان هو جاله سرطان ما اتخطفش. ماشي. السرطان هو في الاخر في حضني، يعني انا عارف، يعني حتى لو مات هو انا عارفه مكانه. كون ان حد ربنا يبتليه ابتلاء بانه حتى مش عارف مكان ابنه ايه، بياكل بيشرب، وكان ممكن يبقى عنده سرطان ومخطوف برضه، يعني انت فاهمه. لو بصيتي ممكن تبقى في سيناريوز كتير وحشه. انا اعتبرت انه ادم يوم تشخيصه الحقيقي يوم 24 ابريل 2019، وان كل اللي فات ده ال9 شهور اللي فاتوا دول ما كانوا الا انه رحمه من ربنا بيا، لان انا ما كانش ينفع ربنا ياخدني من الدار للنار عشان كان ابتدي بيمهدها لك. التست بجد. ما كانش ينفع ان انا اتحمل مسؤوليه مره واحده. ويمكن على فكره ناس كتير برضو كانت بتستغرب، انت ليه ما جبتيش حد من اهلك؟ ده دايما السؤال اللي متكرر، انت ليه خدتي كل ده في المانيا لوحدك وانت ما عندكيش حد وما عندكيش اصحاب؟ وانا كنت لسه جايه المانيا عشان اعيش، ما اعرفش حد فيها. ليه ما جبتيش حد يشيل معاكي؟ ما جبتش حد يشيل معايا عشان كنت حاسه انه حرمي عليه ومش هتعلم. وهدف ادم، يعني انا شايفه ان وجود ادم وحكايته ماده ثانيه جدا للتعليم. فانا ما كنتش عايزه يبقى في اي هاسل فاكتور، وان انا اضيع تنتوفه من اللي هيحصل في التغير ليا انا كرضوى يعني وانا بتحول في الشرنقه بتاعتي، يعني من الاخر. عدت الايام، يوم 4/7 كان يوم قاطع في الطريق برضو بتاعي. 4/7 لانه كانت اول عمليه في الرئه، والدكاتره شافوا في الرئه الشمال انها مبدوره بشكل غير طبيعي. والعمليه قعدت 8 ساعات. انا رجعت منهاره فعلا بعد العمليه. ومشيت وسبت المستشفى، ما قدرتش حتى استنى ما يطلع وان انا اشوف. يا حبيبي، هو استحمل كل ده وبعدين وهو عنده 5-6 سنين؟ احنا عملنا 9 عمليات. فقولي لي امتى بدأتي تحسي ان هو خلاص مفيش رجعة يعني؟ بصي كأم، كانت العلامة الواضحة بالنسبة لي يوم 4/7 انه لا، يعني ادم يعني it's really hard ان هو to make it بعد ما المرض بقى تقريبا في الرئة كلها. اللي زاد وغطى انه يوم 16/10 بعد ما بقول خلصنا الاشعاع وكل حاجه، وخدنا جلسه كيماوي كمان بعدها، وبعدين رايحين عشان نبتدي اخر ستيج في العلاج. فبنعمل انفستيجيشنز، فعملنا الانفستيجيشنز، فبيكلموني عن ورم طلع. بجد يعني بيتكلموا عن مين؟ يعني بيتكلموا عن مين؟ يعني عن ادم اللي احنا لسه شايلين ورم، وخدنا خدنا اشعاع شهر اشعاع، وبعدين جلسه كيماوي. في ورم هنشيله بقى، وبعدين قلت لهم تشيلوا ايه؟ خلاص يعني خلاص اتس ذا اند. 23 يناير وقفوا الكيماوي لانه كان المفروض يطلع على كلينيكال ترايل. فانت كأم شفتي اراوند شهر 7 شهر 10 كانت ذا اند. شهر 7 4/7 دي it was a clear sign بالنسبه لي ان هو يعني he's dying خلاص. بس still I have to fight كأم. وانا كنت لان ده دوري ان انا افايت للاخر، وان انا احاول الاقي له علاج، ويمكن ربنا يجعله معجزه. يعني انا ده كان اخر حوار بيني وبين الدكاتره المعالجين في المستشفى، انه انت يعني انت in denial، انت you're not in acceptance. فهم كان هو بعديها توفى فعلا بعدها ب3-4 ايام من الحوار ده يعني. وهم they were astonished انه انا كانوا متخيلين ان انا هقلب الدنيا بقى، اللي هو ايه، ان انا لا يلا الولد يخش الرعايه ونعمل intubation ونحطه على تنفس صناعي. I took it very very well while he was dying. I took it very انت very من well. قبلها، يعني انا بقول لك انا كنت بتصدم من البوست بتاعتك، يعني بتدوري له على، بتقولي لو توفى وحبيت ادفنه في مصر. حوافين. النص الثاني من حياه ادم انا مؤرخه لرحله الانسان على الارض. يعني خلينا نقول التاريخ ده انت كتبتي كل حاجه في دايري، حطيتي كل حاجه في دايري. ايه كان التارجت وانت بتكتبي الدايري ده؟ ليه كتبتيه؟ التارجت ان انا اتعلم. التارجت بتاعي ان انا اتعلم عن ربنا، واتعلم عن الحياه، وافهم الهدف منها.
لان فكره العبثيه لما بتوصلي ان كل ده بيحصل ليه، فعلا يعني بتاخدك في اماكن ضلمه جدا جوه نفسك، واوقات بتتوهي جوه نفسك ما بتعرفيش تطلعي. فانا كان ادم بالنسبه لي او الاهتمام بان انا اكتب كل حاجه، عشان انا زي ما كنت بحكي لك انه انا مهتمه ان انا اتعلم، لانه انا بيني وبين نفسي حاسه ان ادم ماشي، ومن وهو في بطني من وانا بولده وانا عارفه انه ماشي. انا عشان حاسه ان هو ماشي، حاسه ان هو جاي فتره صغيره، فانا عايزه اتعلم على قد ما اقدر واكتب اللي بتعلمه ده، واحاول اوصله لغيري على قد ما اقدر. هو بالنسبه لي كان رحله عشان اتعلم يعني. طب وهو علمك ايه؟ يعني هو علمك ايه within his short journey 6 سنين؟ البوزيتيف اللي هو انت يعني اللي بحكيه لك ده، اللي هو فعلا البوزيتيف فايبز اللي طالعه منه طول الوقت. يعني انت كمان حاساها، يعني you never mentioned من اول يوم، you never mentioned في البوست، بس انا حسيت بيها وانت بتقولي. انا حاساها لانها بالنسبه لي ده ادم، وكل ام بتقول على ابنها مختلف، فانا مش هينفع اقول اصل ابني مختلف، ما كل الامهات شايفه وعيالها مختلفين. انت فاهمه قصدي؟ فاهمه. هو طول الوقت بيعمل لنفسه ديستراكشن باي حاجه حواليه، يدور على اي حاجه بوزيتيف حواليه، يدور. هو دايما كان بيشاور على كل حاجه كويسه، هو اللي بيطلع الحاجات الكويسه عشان يبص عليها، مش احنا. يعني احنا كنا بنبص وراه. يعني ايه، خليني اقول البوست اللي شدتني قوي. فاكره البوست بتاع ان لما كتبتي ان هو he's taking الكيماوي وجسمه ولسه الكانسر بيزيد ولسه الموضوع بيزيد. on the other side بعديها حطيتي فيديو لي في القطر ومش عارفه ايه، هو قاعد في القطر ومش عارفه ايه، هو جميل. he doesn't care، يعني he doesn't care. he doesn't care. ماما الواحدة ممكن بعدين تشد على فهو اداكي البوزيتيف فايب دي، علمها لك يعني. هو ايوه، ما انا بقول لك انا خدت انا ابطو ان انا خدت اجازه من شغلي سنتين قبل المرض وقبل كل حاجه عشان اقعد اتعلم. انا مش بهزر، بس انا الولد يعني انا شايفه اني قاعده بتعلم منه. التعامل البسيط، الورق الواجب مش عاجبني، خلاص عملت الواجب. يا انا خلصت يا حبيبي، خلصت يا مامي. الكبير بقى بيقول مامي على فكره هو الطاوله ما في الباسكت، هو خلص خلاص. يعني ده الاتيتيود يعني. يعني دماغنا اغلى من كده بكتير يعني. ادم تذكرتي عشان اشوف الناس بتتصف بالدنيا ازاي. هو بيبسط كل حاجه وانا بعقد كل حاجه، فكنت بقعد اتفرج هو بيبسط الدنيا ازاي، وابتديت اتعدي منه. يعني فعلا ابتديت ابقى فرفوشه، وابتديت اخرج وحاجات كده. في حاجات ما كنتش بعملها خالص، لا ابتديت افك كده، فاهمه؟ ما بتحسيش ان ربنا بعتهولك رساله؟ هو من وانا بولده، هو بالنسبه لي فيري سبيشال. من اصلا من وانا يعني انا خدت ديسيجن سبحان الله من الاول انه انا عايزه اخلف اخ لاياد عشان يشدد به ازره. يعني انا من اياد محتاج حد في حياته يبقى معاه. فانا كنت دايما حاطه الكونسيبت ده. حتى ما كنت بعيط في الاول يعني برضو، اللي هو لما بحس انه الدنيا بتبقى صعبه صعب عليا جدا ان انا كنت اشوف ابني بياخد كيماوي. طبعا على اي ام. خدني بقى كده. هو في اياد يعني بتشوفيه عمل ايه بقى في اياد؟ وجوده عمل ايه في اياد؟ خلى اياد مور ريسبونسبل، يعني انسانياته اعلى من يعني من الناس اللي في سنه، فاهمه؟ بيخلي باله من غيره. بس يعني انا اياد للاسف ما كانش يعني ما يعرفش يتعلم من ادم الحاجات اللي انا بحكيها لك دي. فانا كنت حاسه ان انا دوري ان انا اتعلمها عشان بعد كده اديها لاياد. يعني عشان كده اهتميت قوي بالتاريخ لكل حاجه بتحصل مع ادم عشان اياد. والبيس اوف بيبر اللي كنت بقول لك كتبتها يوم 24 وادم بيعمل التحاليل دي، اللي عملتها مع اياد بعد ما رجع من المدرسه. قعدت اتكلم معاه، وساعتها حتى قلت له هو الامتحان بتاعنا سؤالين. امتحان الدنيا سؤالين، سؤال انت بتتعامل مع ربنا ازاي، وسؤال بتتعامل مع الناس ازاي. ذاتس ات، هما السؤالين دول. يعني انت من حقك تجاوب الاسئله اللي تعرف تحلها، مش هتسيب الورقه فاضيه. هو بيعرف يعمل دي بس ما بيعرفش يعمل دي، فمش معنى كده انه ما يحلش حاجه.
انت فاهمه الفكره؟ فاهمه. يعني عشان كده الكونسيبت بتاع لما بيقعدوا يقولوا ده بيصلي ويصوم بس ما بيعملش كذا كذا، ايوه انت مالك؟ هو الورقه بتاعته فيها سؤالين، بيحل سؤال مش عارف يحل التاني، انت مالك يعني؟ بالظبط. صح فاهمه صح، قصدي؟ فاهمه انه قصدك. ما ينفعش دي تشيل دي او دي تمنع دي، يعني اللي كل واحد اللي ربنا بيفتحه عليه بيحل، يعني زي ما كنا بنعمل كلنا في امتحاناتنا، بنحاول ما نسيبش. بصي خليني بس اقول لك انا ان لا، انا شايفه ادم ايه، انا شايفه ادم رساله جت علشان يعني تعلمنا وتعلمك، فاهمه؟ يعني هي رساله دي جت حقيقه. بس عشان تعلمنا شويه حاجات احنا كنا شايفينها او بنعمل نفسنا مش شايفينها، فهو جه بس يوريها لنا، هو جه يوريها لنا سيمبلي، هو في جه حاجات بس بالظبط بالظبط. Wenn nicht alles rauskommt, macht nichts. مبسوطه يا رضوى بيكي، بالظبط مبسوطه حبيبي. وربنا يعني مبسوطه ان انت وانا بتضحكي مبسوطه ان ومبسوطه انا ان الدنيا اتكلمت جميله. معاكي والله. وانا كمان وانا كمان. الحمد لله. بصي يعني عادي على فكره، انا كنت بعيط قبلها لسه كنت بعيط عادي جدا يعني، بس لما بتكلم عن ادم هو دايما he brings a smile on my face. I hope ان انا اكون بنقل الرساله عنه، لانه يعني مش عايزاه يبقى جو، يعني جو مشي وانا يعني الاستفاده تبقى قليله، يعني هو كان درس قوي ودرس كبير، عايزه اوصله لاكبر عدد ممكن حقيقي يعني، لانه حاسه ان ده دوري. يا رب يا رب يا رب ينمي Thank you. قدرني ان انا اللي بشكرك. ثانك يو. Thank you very much.